في كومنت لفت انتباهي كده، تعالوا نشوفه ونقرا الكومنت ده بيقول ايه وانا هطلع ارد عليه في الفيديو ده بنفسي. بيقول لي ايه: تفتكر لو قلت جزء من نتائج استشاراتك فرقت مع اصحابها انت هتكسب ثقة قد ايه وفلوس قد ايه؟ تمام. فهنا انا عايز اتكلم بعقليتي انا وبطريقة تفكيري الشخصية على المستوى الشخصي. انا بتكلم عن نفسي، مش بقول ان الناس تمشي بهذا النهج ولا كل الناس بتفكر بهذا التفكير، ولكن العبد الفقير لله ليه طريقة تفكير مختلفة. حضرتك لما هتكتب كومنت زي ده، فانا كمحمود مصطفى شحاتة انا بختار العقلية اللي بتعامل معاها. تمام. حضرتك كده بالعقلية دي، حضرتك لو خدت معايا استشارة ودفعت ثمنها، انا عارف ان هي غالية على بعض الناس ولكن مش غالية على العملاء المستهدفين اللي انا بتعامل معاهم. فلو حضرتك اديتك استشارة واديتك فيها الحل السحري اللي انت لو طبقته بالخطوات العملية هتوصل لنتائج كويسة ان شاء الله. وطبعا التوفيق بيبقى من عند ربنا، احنا بناخد بالاسباب، انا بديك الخطوات والحلول، ولكن التوفيق والنتيجة في الاخر بيبقى عند ربنا سبحانه وتعالى، بس ربنا امرنا ناخد بالاسباب. فحضرتك بالعقلية دي انا مهما اديك حلول انت هتشكك فيها ومش هتنفذها، وهتفضل متردد وواقف محلك سر حتى بعد ما تاخد الاستشارة، وهتقعد تدور تسأل على مين تاني يديك استشارة، وهتقعد تدور ورا الكلام اللي انا قلته لك، طب هو صح ولا غلط، طب انا لو عملت كذا وما عملتش كذا، وهتفضل في نفس الدايرة بتاعة مضيعة الوقت، ان انت متردد والوقت عمال يضيع منك، والوقت كل يوم بيعدي، واليوم يبقى اسبوع، والاسبوع يبقى شهر، والشهر شهرين، وست شهور، وسنة تعدي وانت واقف محلك سر. تمام. ولسه كل ده بسبب التردد. فبالتالي انت دلوقتي بتقول لي لو قلت جزء من نتائج استشاراتك، انا يعني عايز اوضح لحضرتك معلومه صغيره قد كده. الناس اللي انا بتعامل معاهم وبديهم استشارات هم رجال اعمال كبار، فرجال الاعمال دي بتحضر الاستشاره، بياخد التفاصيل وبياخد الحلول وبيروح هو يتعامل بيطبقها. يعني مش بيرجع بقى بعد كده يقول لي انا عملت كذا وكذا وكذا، مش بتابع انا معاه، خلاص اتس دان. لان هو اوريدي لو الحاجه دي ما جابتش نتيجه او في مشكله، هو هيرجع يتواصل معايا يقول لي يا استاذ محمود والله الحل اللي حضرتك قلت لي عليه ده لم يجدي نفعا، انا ما استفدتش بيه، ممكن حضرتك تقول لي على حاجه بديله؟ وساعتها انا هرد عليه، لان انا يهمني النتيجه، مش فكره ان انت حضرتك دفعت ثمن الاستشاره مثلا وانت خدت الاستشاره والتايم بتاع الاستشاره خلص، فخلاص انت كده بقى ايه، ما تكلمنيش تاني غير لما تدفع فلوس. اكيد لا طبعا، انا مش بتعامل مع العملاء بتوعي كده خالص، لان انا هدفي الاول هو انك توصل للنتيجه المرضيه اللي انت عايزها، مش فكره ان انا اديك كلمتين وخلاص. حتى في الفيديوهات اللي انا بطلع اتكلم فيها انا عايز اوصل لك انك توصل لنتيجه، بديك خطوات عمليه عشان توصل لنتيجه، مش كلام نظري وخلاص. اتمنى تكون الرساله وصلت. فانا بعتذر لحضرتك وبعتذر لحضراتكم جميعا، الطلب اللي حضرتك بتطلبه مني ده انا مش هعمله خالص، مش هطلع اتكلم على العملاء بتاعتي ولا على المشاكل بتاعتهم ولا النتائج وصلت لايه ولا الاستشارات وصلت لايه، ولكن انا هطلع اقدم لكم معلومات وهطلع اتكلم معاكم بشكل عام واحاول ان انا افيدكم قدر الامكان. حضرتك من خلال الكلام اللي انا بقدمه، من خلال المحتوى اللي انا بقدمه، حضرتك وثقت ان انا اقدر افيد حضرتك في الاستشاره بتاعتي، هتحجز معايا. حضرتك لو متردد من المحتوى اللي انا بقدمه، يبقى مش انا الشخص المناسب اللي حضرتك هتحجز معاه الاستشاره، واكيد في شخص تاني ممكن يكون افضل مني مناسب لعقليه حضرتك، ممكن تحجز معاه استشاره وكمان يكون سعره على قد فلوس حضرتك. السلام عليكم.